هاي يا صحابي، تعالوا بقى لكم بشويه تريكات بسيطه قوي ازاي نعمل احلى كيكه هشه وبجد ارتفاعها لذيذ قوي. وكمان هنعملها بطعم البرتقال، والتريك هنا كمان ان احنا هنعملها من غير برتقال خالص. في شويه تريكات كده ممكن ناخد بالنا منها واحنا بنعمل الكيك عشان تطلع معايا هشه وتطلع معايا ارتفاعها حلو زي ما انتوا شايفينها كده. فتعالوا بقى بينا نشوف الوصفه هتكون عامله ازاي. ولما تلاقوها شققت من النص كده ده معناها ان هي ناجحه معانا قوي. فتعالوا اوريكم الاول شكلها وانا بقطعها، وبعدين اخدكم على الريسبي على طول. ده كده شكلها، انا بحبها تكون كمان مفروله من جوه كده، بتبقى بجد خطيره. اول حاجه هجيب الخلاط بتاعي عشان احنا عايزين نعملها بسرعه كده ومن غير بقى ما نقعد وقت طويل في المطبخ. هبدا ان انا اكسر بيضتين نكون مطلعينهم قبلها بوقت من التلاجة علشان تكون بحراره الغرفه، وهكسرهم الاتنين في الخلاط. دي من اول التركايه، ان البيض بتاعي يكون بحراره الغرفه ما يكونش ساقع قوي. هبدا بقى اجيب الكوبايه اللي هي 250 علشان هبدا اعير بيها كل المعايير بتاعتي اللي جايه. هحط هنا كوبايه الا ربع من السكر. استخدموا اي نوع سكر انتوا حابينه، حتى لو سكر التموين هيمشي معانا عادي، مش هيقول لا. وبدات بقى ان انا انزلها هنا في الخلاط بتاعي، وهحط بقى التركايه اللي هتديني طعم البرتقال من غير ما استخدم برتقال، وهي الفانيليا اللي بطعم البرتقال. بجد هتديجوا نكهه لذيذه قوي. والكيس ده كان كبير مش الفانيليا الصغيره، فحطيت واحد بس واداني نكهه بجد خطيره كاني عاملاها بكيكه البرتقال بالظبط. بدات بجيب الخلاط علشان امكس كل الكلام ده مع بعض وما ناخدش وقت فيه خالص واحنا بنعمله في المطبخ. شغلته هنا على كذا مرحله لحد ما الخليط بتاعي يتجانس كله مع بعض والسكر يدوب كله ويتحول معايا لفاتح بدل ما يكون لونه اصفر. مش هنضرب اقل من 3 دقايق علشان اوصل للقوام اللي انتوا شايفينه ده، وابقى متأكدة كويس قوي ان الخليط بتاعي فاتح والسكر داب فيه كويس قوي. بعدين هبدأ بقى اضيف هنا الزيت، برضو هستخدم نفس الكوباية، هحط بمعيار ربع كوباية زيت. بدأت اضيفه للمكونات بتاعتي، وكل ده احنا بنجمع المكونات السائلة. وبعدين بدأت احط هنا معلقة كبيرة من الخل الابيض، لان برضو دي من التركات اللذيذة قوي اللي بتخلي الكيكة معايا تكون هشة وتكون مرتفعة. فهي كانت معلقة واحدة كبيرة علشان بس المعلقة بتاعتي كانت صغيرة. وهبدأ بقى احط الخلاط ونبدأ تاني في فقرة الدوشة. وبكده اكون جمعت كل المكونات السائلة بتاعتي كلها في الخلاط. هبدأ انزل بقى في البولة اللي انا هشتغل فيها. ده كده لون القوام بتاعي اللي انا عايزة اوصله، والسكر كله دايب. بصوا اصلا القوام بتاعه عامل ازاي، هو سائل خالص وفي نفس الوقت اللون بتاعه فاتح. نزلت كله في البولة بتاعتي، وطبعا ناخد بالنا ان احنا ننزل كل القوام بتاعنا، وممكن نستخدم الاسباتولا علشان تساعدنا في الخطوة دي. نزلت كل القوام علشان نتأكد ان كل الخليط بتاعي موجود. هبدأ بقى انزل عليه المكونات الجافة. انا هستخدم هنا 2.5 كوباية من الدقيق، دقيق متعدد الاستخدامات، او ممكن تستخدموا الدقيق بتاع الكيك عادي، مفيش مشكلة، الاتنين هيمشوا معانا. بس ناخد بالنا من نوع الدقيق يكون حلو ويكون كويس قوي، علشان في دقيق دلوقتي في السوق مش الطف حاجة. وبعدين هبدأ بقى ان انا انخله علشان ده بيخلي القوام بتاع الكيك برضو يكون هش اكتر ويقدر يرتفع ما يكونش مكتوم. حطيت زي ما قلت لكم بنفس الكوبايه معيار 2.5 كوباية.
بعد ما خلصت بقى الكميه دي بتاعتي هبدا انزل بالبيكنج باودر. انا استخدمت هنا كيس كامل، ممكن تستخدمه اللي هو كيك شيف او تستخدموا اي نوع بيكنج باودر. وهنا التركه بقى الاخيره ان اللبن بتاعي يكون دافي او مايل ان هو يكون سخن، ولو وقعته بره عادي مفيش مشكله. كل المكونات هكتبها لكم تحت في صندوق الوصف، ما تنسوش ان انتوا تروحوا تشوفوها. وانا استخدمت هنا من 1.5 كوبايه لكوبايتين من الحليب الدافي زي ما قلت لكم او اللبن عندنا في مصر، وطبعا بحطه بالتدريج علشان اوصل لقوام معين هتشوفوه في الاخر. ما بنحطش الكميه كلها مره واحده غير لما نشوف، وطبعا ده بيختلف حسب نوع الدقيق اللي عندكم. طبعا انا في الفقره دي الصراحه كنت تعبت فاستعنت بقى بالمضرب الاوتوماتيك علشان نسرع العمليه اكتر وناخد بقى فقره الدوشه. زي ما قلت لكم انا بشوف القوام بتاع الكيك بتاعي واصل لايه وبزود اللبن على اساسه علشان ما احطش اللبن مره واحده واضطر ان انا اعادل الموضوع ده تاني. بعدين ده القوام اللي انا وصلت له، وساعتها بقى وقفت خفق. وبعدين هحط لها شويه من جوز الهند، معلقتين كبار. انا بحب الصراحه الجزء ده، لو مش حابين عادي ما تضيفوهاش، بس دي بتبقى اضافه حلوه جدا لكل عشاق الجوز الهند. بتحسوه كده جوه الكيك متداخل معاها فبيدي طعم لذيذ قوي. بدأت اخلط بقى كده خلطة سريعة، وكده جاهز معايا الخليط بتاعي علشان احطه في الصينية على طول. جبت بقى الصينية اللي هي بتكون الوسط من المجموعة ال3 صواني اللي بتبقى موجودة عندنا في كل بيت، وحطيت هنا دهنة بسيطة قوي من الزيت، وبدأت اوزعها بالفرشة لان احنا لازم نبطن الاول الصينية كويس قوي قبل ما نحط الخليط. فحطيت الاول الزيت بالفرشة ووزعته كويس علشان ما يبقاش فيه كمية زيت كتير. وبعدين نزلت بقى برشة من الدقيق كده، وبدأت ان انا اخبط في الصينية علشان يتوزع معايا كويس قوي. دي الطريقة اللي بنبطن بيها الصينية عشان تبقى جاهزة لاستقبال الخليط بتاع الكيك. وده كده شكلها. هبدأ بقى انزل بالخليط بتاع الكيك، والتركة بقى اللي قبل الاخيرة ان انا لما اجي انزل الخليط انزله من فوق علشان ده بيخلي اي هوا يخرج منها على قد ما نقدر. وبرده هنعمل حاجة اخيرة، فبنرفع كده الخليط وهو نازل، وبعدين ببدأ انزل الباقي طبعا بالسباتولا عادي لان اكيد مش هنسيب بقية الخليط ده كله كده موجود. نزلته بقى في الصينيه بتاعتي، وطبعا في الوقت ده بكون فاتحه الفرن علشان يكون دافي. خلي بالكم ما يكونش سخن. قبلها بشويه على درجه حراره 180 بخبط كده على الصينيه عشان شايفين فقاعات الهواء اللي بتخرج دي كلها اساسيه ان هي تخرج. ودخلتها الفرن بقى وقعدت بالظبط من 35 ل 40 دقيقه، وطلعت زي ما انتم شايفين بجد خطيره، طعمها حلو جدا. الجوز الهند مديها اضافه لذيذه، بس خدوا بالكم من كام تركه انا قلتها. من اول اللبن الدافي، والبيض لازم يكون بدرجة حرارة الغرفة، وان احنا ناخد بالنا كويس قوي من معيار البيكنج باودر علشان لو كان زيادة قوي ممكن يطلعها مكتومة، ولو كان قليل برضو مش هتطلع معايا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. وناخد بالنا من اخر حاجة ان احنا نطلع منها الهواء كويس قوي. كام تركة بسيطة هتفرق معانا وبس كده.